السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس التعليم العتيق السنة السادسة ابتدائي. الدرس ديال اليوم غنشوفوا لي ديتيرمينون. شنو كنقصدوا بلي ديتيرمينون؟ شنو هما الكلمات او الكلمات اللي كنستعملوا فيهم لي ديتيرمينون؟ هادشي اللي غادي نشوفوا في هذا الدرس. ولكن قبل ما نبدا الدرس ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم كل جديد. الدرس ديال اليوم عفوا لي ديتيرمينون كيتقسموا لثلاثه ديال الانواع. كاينين لي زارتيكل، لي زادجيكتيف بوسيسيف، لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. بيان. بالنسبه لي ديتيرمينون كيكونوا مصاحبين لي نون، ضروري كيكونوا مع لي نون. هذه اول حاجه. لي ديتيرمينون كيكونوا مع لو نون. باش نحدد بالضبط اشنو هما الانواع ديال لي نون فاش كيكونوا معاهم ولا كيكونوا مصاحبين هاد لي نون، هما لي نون كومان. شنو هما لي نون كومان؟ حيت كاينين لي نون كومان وكاينين لي نون بروبر. لي نون بروبر هما اسماء الاعلام او اسماء الاماكن او اسماء الدول او المدن، وكنعرفوهم بماجيسكول. باغ اكزومبل رشيد، الا غادي نكتب رشيد كنكتبو ب ار ماجيسكول. اكادير كندير ا ماجيسكول. ماروك ام ماجيسكول. هادو سو سون لي نون بروبر. يعني باش كنعرفو لي نون بروبر، كنعرفوهم الحرف الاول ديما كيكون ماجيسكول. لي نون كومان هما لي نون اللي كيكونوا معاهم لي ديتيرمينون اللي هما لي زارتيكل، لي زادجيكتيف بوسيسيف لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. هادشي اللي غادي نشوفو في هاد الدرس على بركة الله. Les principaux déterminants sont يعني les principaux déterminants هما يعني les déterminants الأكثر استعمالا أو les déterminants اللي كاينين هما les articles. Les articles le garçon, par exemple le c'est un article, c'est un déterminant. و le غنصنفوه في لي زارتيكل حيت لي ديتيرمينون فيه ثلاثه ديال الانواع. كاينين لي زارتيكل، كاينين لي زادجيكتيف بوسيسيف، وكاينين لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. لو يعني لي زارتيكل شنو فيه؟ لو مثال لو غارسون، لا مثال لا في، لي مثال لي غارسون ولا لي في، et l'apostrophe مثال l'homme، un garçon، une fille، des filles ou des garçons، du pain، اللي ما فيش اكس au terrain ولا au marché، aux élèves ولا شي حاجه بحال هكا. يعني هنايا les principaux déterminants sont يعني les déterminants مصنفين ثلاثه ديال العناصر. العنصر الاول هما لي زارتيكل اللي فيهم لو، لا، لي et l'apostrophe un، une، des، du، au avec x. هادو هما لي زارتيكل. العنصر الثاني لي زادجيكتيف بوسيسيف. لي زادجيكتيف بوسيسيف هما لي زادجيكتيف اللي كنستعملو باش نسبو لروسنا ولا نسبو لشي واحد الى اخره. باغ اكزومبل mon garçon، ma fille، mes garçons، mes affaires. هادو هما لي زادجيكتيف بوسيسيف. لي زادجيكتيف بوسيسيف شفنا دابا لي زارتيكل لو، لا، لي et l'apostrophe، لا، le، la، les et l'apostrophe un، une، des، du، au avec x. Les adjectifs possessifs ma، ta، sa. Par exemple هاد ما تا سا كنستعملوهم إلا عندك كلمة فيمينا. باغ اكزومبل غنشوفو لا تروس. لا تروس هي المقلمة. كنقول ما تروس، تا تروس، sa trousse. غنشوف livre. livre mon، ton، son. mon livre، ton livre، son livre. mes، tes، ses. Par exemple
mes affaires يعني الادوات ديالي mes affaires tes affaires الادوات ديالك ses affaires الادوات ديالو notre votre leur notre professeur votre professeur leur professeur يعني الاستاذ ديالنا notre professeur votre professeur الاستاذ ديالكم leur professeur nous avec aide هنا عندنا notre votre leur هنا عندنا nous vous leur nous professeur الاساتذه ديالنا يعني الجامع قبيله قلت لكم notre professeur يعني الاستاذ ديالنا دابا الاساتذه غادي نسبوهم nous professeur الاساتذه ديالنا vous professeur الاساتذه ديالكم leur professeur الاساتذه ديالهم هادشي اللي كاين بالنسبه لجادجيكتيف بوزيتيف غنعاودهم ما تا سا هما ساهلين تحفظوا ما تا سا mon ton son mes tes c'est notre votre leur nous vous leur هادو ce sont les adjectifs possessifs وحتى هما ce sont des déterminants هما دي ديتيرمينون وكيتستعملوا الا غادي نسبوا شي حاجه الرسمه هادو بالنسبه لي جادجيكتيف بوزيتيف غنعاودهم ما تا سا mon ton son mes tes c'est mes tes c'est انا كاين واحد تكرار mais c'est notre votre leur nous vous leur bien هادو بالنسبه لي adjectifs possessifs les adjectifs démonstratifs هما اللي كندير لهم الاشاره démonstratifs ce sont des adjectifs démonstratifs ce cette d'accord يعني هنا عندها ce cette avec deux t c'est avec es هما démonstratifs ce garçon هذا كنستعملو الا كان عندي كلمه مذكره ce garçon سيت اللي فيه واحد تي كنستعملوه كذلك في المذكر ولكن كيكون بادي بفويل ولا اش موي فويل ا او اي او يو اي اش موي كنستعملو هاد السيت بجوج هو المذكر هذا كلمات عاديه هذا كلمه مذكره مفرده هذه كلمه مذكره مفرده ولكن كتبدا بفويل اما ا اما او اما اي اما يو اما او اما اش موي كندير هذه باغ اكزومبل اوتيل اوتيل بادي باش كنستعمل هذا سيت اوتيل enfant بادي ب او كندير سيت enfant داكور هنايا سو غارسون سو ستيلو سو ليفر سيت اللي فيها دو تي باينه فيمينا ولكن مفرد féminin singulier ولا singulier féminin singulier هذه cette fille cette trousse cette règle cette chaise cette maman هذه كنستعملو فيها cette هذه كنستعملوها الجمع سواء مذكر ولا مؤنث ces filles ces garçons ces règles ces livres هادو كنستعملوهم الاشاره الاسماء اللي هي جمع تكون مذكر ولا مؤنث لي ديتيرمينون غنعاود لي ديتيرمينون كنقول لهم بعدا لي ديتيرمينون علاش ما بغيتش نقولها في الاول دابا غنقولها في الاخر لي ديتيرمينون كنقول لهم علاش حيت كيعرفنا على الكلمه اللي كتكون معاهم واش مذكر ولا مؤنث ولا مفرد ولا الجمع يعني il détermine le nom singulier féminin او singulier pluriel masculin féminin هذا هو الدور ديال هاد لي ديتيرمينون كيعطيونا لو نومبر اي لو جونر دو مو ولا دو نون داكور يعني كيعطينا لو نومبر اي لو جونر دو نون يعني كيعطينا واش مذكر ولا مؤنث ولا الجمع ولا المفرد هاد لي ديتيرمينون يعني كيكونوا مع يعني كيكونوا مع الكلمات او مع الاسماء عفوا يعني كيكونوا مع الاسماء ما كيكونوش هما مع لي فيرب لي ديتيرمينون كيكونوا مع لي نون يعني مع الاسماء وكيعرفوهم هاد لي ديتيرمينون هما اللي كيبينوا لينا واش مذكر واش ماسكولين ولا فيمينا مذكر ولا مؤنث بلوريال الجمع ولا سينغولير الا لاحظتوا هنايا لو مذكر مفرد لا فيمينا مفرد لي جمع مذكر جمع مؤنث بجوجهم الا ابوستروف الا عندنا شي كلمه فيها في الاول فويل تقدر تكون فيمينا تقدر تكون يعني تقدر تكون فيمينا تقدر تكون ماسكولين ان باين ماسكولين سينغولير اون فيمينا سينغولير دي بلوريال سواء فيمينا ولا ماسكولين دو كذلك سينغولير masculin الى اخره او singulier masculin او avec x pluriel masculin يعني هادو كيعرفونا على الكلمه
كيفاش دايره، واش ماسكولين ولا فيمينا ولا بلوريال ولا سانغولي. يعني لي ديتيرمينون يديتيرمين لو نون، يعني كاين انطلاقا من لي ديتيرمينون كنعرفوا واش الكلمه سانغولي ولا بلوريال ولا ماسكولين ولا فيمينا مزيان. وكيتقسموا ثلاثه ديال العناصر، لي زارتيكل لو لا لي اي لابوستروف ان اون دي دو او افيك اكس. لي ادجيكتيف بوسيسيف اللي غنسب شي حاجه لراسي، ماتروس تاتروس ساتروس، مون ستيلو طون ستيلو سون ستيلو، مي زافير تي زافير سي زافير، notre professeur votre professeur le professeur le professeur vos professeurs le professeur. Les adjectifs démonstratifs ديال الاشاره، ce garçon cet enfant cette fille ces filles ولا ces garçons. هادشي اللي عندنا في هاد الدرس. كنتمنى ان الدرس وصلكم بخير وعلى خير. كنتمنى لكم التوفيق. ما تنساوش انكم تفعلوا خاصيه الجرس وتشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد. عجبكم الفيديو ديروا لايك، ما عجبكمش الفيديو ديروا ديسلايك. عندكم اقتراحات، عندكم تعاليق، كتبوها ليا في لي كومونتير في التعليق. كنشكر بعدا بهذه المناسبه الاشخاص اللي تفاعلوا معايا وكيكتبوا ليا بعض الاقتراحات وكيشجعونا كذلك. الى ذلك الحين كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.